واحد السلام عليكم شعب القيصاص. قبل ما نبداو، ما تنساش اصاحبي تورك على ديك ابوني، ما تخسر والو، وزيد معاه واحد بارطاج باش تعمل الفائده. يلا نبداو. قال لي الياس راه لقينا هاد الورقه وهاد الشكاره، خديتهم ولقيت فيها الفردي ديالك والموس حتى هو، ورد البال لراسك، ونتلاقاو في اوروبا. ونهار تبغي تحرق سير لهاد العنوان في ازمير، غتلقى واحد السيد، قول ليه سميتي وراه غيوقف معاك انت وصحابك، ونتلاقاو في اوروبا. انا بقيتي كنضحك، حليت الشكاره كنلقى فيها الموس الفردي، وواحد البواطه كاين فيها القرطاس، وواحد الخاتم كان كيديرو في صبعو. المهم لبستو ولقيت حتى واحد 500 اورو. عيطت للدراري وجمعتهم، قالوا لي مالك؟ قلت لهم الليله غادي نمشيو من هنا. قال لي الياس علاش؟ قلت لي غادي نهبطوا لازمير، ندبروا على راسنا باش نمشيو لاوروبا. وين قز سوري؟ قال لي اللي درتوها انا معاكم. قلت لي المهم يطيح الظلام غادي نشدو الطريق للغابه. قال لي الياس راه جامعين شي 1000 اورو من داكشي اللي دبرنا. قلت لي صافي مزيان، انا راه عندي شي 700 اورو دابا. ويقول لي وديك الدريه وايمان شنو غنديرو ليهم؟ قلت لي غادي يمشيو معانا وبلا ما تسول مازال. المهم خرجت من البراكه، هو يتبعني الياس. قال لي مالك؟ قلت لي شوف، بلا ما تجبد حس الهام، فاش نكون مع ايمان وما تبقاش تسول بزاف. قال لي انوار راك تبدلتي. قلت ليه الوقت اخويا، المهم نخليك حتى نرجع. المهم مشيت للفيرما، دخلت البيت ما كانش ايمان، شديت الصاك وهزيت حوايجي، جمعتهم وجمعت حتى حوايج ايمان وحتى الدريه الصغيره، ولقيت التصويره تاع السوريه ودرتها في بزطامي، وخرجت كنقلب على ايمان. لقيتها ولكن ما بغاش تدوي معايا، جريتها من ايدها، قالت لي اطلق مني راك وعدتيني. وانا ما طلقتش منها، بقيت شادة حتى وصلت للبيت. قلت لها شوفي، غير غوتي عليا دابا راه وقع اللي وقع، ولكن راه كنبغيك وغادي نكمل معاك حياتي. الدريه بقات ساكته ما فهمت والو. قالت لي شفتك جمعتي الحوايج. قلت لها راه غادي نمشيو من هنا. قالت لي فين؟ قلت لها شي بلاصه باش نوصل لاوروبا نحققوا الحلم ديالنا. قالت لي صافي واخا. قلت لها بلا ما تبيني، غوصل الليل غادي نمشيو عند الياس. قالت لي فين كاين؟ قلت لها بالليل وغادي تعرفي. قالت لي واخا، انا غادي نمشي نوجد شي حاجه تاع الماكله باش ناكلوها. قلت لها صافي، غير طيح الظلمه وغادي نمشيو. المهم طاحت الظلمه وكل شي دخل بحاله. كانت الوقيته 10 ديال الليل. دخلت للبيت، لبست السبرديله ووجدت راسي، وقلت للإيمان حتى هي توجد راسها. قالت لي صافي. قلت للإيمان واش قديتي الرضاعه للدريه؟ قالت لي راه كلشي قديتو. قلت لها المهم ثقي فيا وراني كنبغيك. المهم خرجنا من داك البيت، وهزيت شكاره في ظهري، وهزيت حتى الدريه، وتمينا خارجين وكنتلفتو لي شوفنا شي واحد. المهم خرجنا من الباب تاع الفيرما وجدينا الطريق لجهه الغابه، بقينا هي كنتمشاو. قالت لي ايمان فين غاديين؟ قلت لها غير زيدي راه قربنا نوصلو. المهم تمينا غاديين حتى وصلنا للبراكه، وكان ظلام. لقيت الدراري مريحين برا ومشعلين العافيه. قال لي الياس على سلامتك. قلت لي الله يسلمك. المهم دخلت انا وايمان للبراكه، حطينا الدريه فوق واحد السداري حيت ناعسه. قلت لها بقاي انتي هنا، راه حنا نبقاو برا. قالت لي عليكم البرد. قلت لها عادي، حنا راه سهرانين، ولا كانت الشتا ولا شي حاجه غادي ندخلو. قالت لي واخا هكاك عطيهم هاد الساندويش ياكلوهم. المهم خرجت عند الدراري، ريحت معاهم وعطيتهم ياكلو، وبقينا كندويو. قال لينا السوري امتى غادي نشدو الطريق؟ قلت ليه يبدا يطلع النهار وراه غادي تكون مزيانه ليكم. ويقول لي الياس شوف مع الدراري. المهم السينيغالي قال لينا صافي مزيان. المهم بقينا كندويو حتى نعسو، وبقيت انا والياس سهرانين. قال لي الياس كيفاش بلانك مع ايمان؟
قلت ليه والو. قال لي ياك انا اخوك. قلت ليه ويقول لي يلا عاود ليا. قلت ليه راه البارح شربت ورجعت لعندها. دخلت ندوش عاود تاني ولا نتكرفس عليها. قال لي واش اغتصبتيها؟ قلت ليه المهم بقينا مريحين وجبت الكارة وبديت كنتكيف وانا نجبد حتى الفردي. قال لي الياس والشعب العاني. قلت لي هاك تجرب. قال لي واخا. المهم عطيته لي وجبت الشارج لقاه عامر وتصدم السيد. قال لي منين جبتيه؟ قلت لي النهار المشؤوم فاش تفارقنا. قال لي خبيتيه وما خفتيش طيح في مشكل. قلت لي هذا هو اللي غادي يكون المنقذ تاعنا. المهم بقينا كندويو شويه بدا كيتحرك البرد. نوضت الدراري وقلت لهم زيدوا ندخلوا للبيت راه غيمرض شي واحد فينا. السوري قال لينا راه كاينه الدريه وحشومه ندخلوا عليها. قلت لي انا غير دخلوا هي راه ناعسه في السداري وما خاص حتى شي واحد فينا يمرض. المهم دخلنا ولقيت ايمان باقه فايقه. الدراري تستفوا في الارض بحال شي سرديل. نعسات ايمان شويه تبدا كتبكي ديك عابير الدريه الصغيره. هزيتها ورضعتها وحطيتها حدا ايمان وانا ننعس. فقت مع 5 تاع الصباح وفيقت الدراري ناضوا حتى هما فيقت ايمان. المهم وجدنا راسنا وخرجنا من تماك وهزينا كل شي. بدينا كنتمشاو في وسط الغابه. بقينا ضاربين الطريق حتى وصلت 8 تاع الصباح. درنا شي 3 السوايع ديال الطريق وباقي ما وصلناش للمدينه. قلت لي ايمان انوار راني عييت. قلت لها غير صبري راه ما بقى والو. قالت لي راه ما قاداش. قال لي الياس صافي انوار خلينا نرتاحوا هنا شويه. قلت لي واخا يلا ارتاحوا هنا انا غادي نمشي نشوف شي حاجه ناكلوها. ورد البال الايمان. المهم مشيت كنتمشى حتى لقيت واحد الضايه ديال الماء عمرت فيها واحد القرعه وانا نشوف واحد قنيه لقيتها واقفه تماك. جبت الفردونه نوقف في واحد البلاصه بغيت زعما نصيدها واخا يعتقوا بها الدراري شويه. المهم شريت فيها جات فيها هي هذيك في الراس الاول مره نجيبها لاصقه. المهم مشيت نهزها الساعه شتت ليها الراس. المهم هزيتها ورجعت بحالي. قال لي الياس فين تعطلتي؟ قلت لي راه مشيت نجيب ما تاكلو. قال لي وجيب لينا قنيه واش انت اللي طلقتي القرطاس بعدا؟ قلت لي اسكت بلا شوها. المهم ريحت وسلختها وشعلنا العافيه وشويناها وايمان جبدات الخبز تقاسمنا الصبر. ارتاحينا ونضنا نكملو الطريق. بقينا كنضربو في ديك الطريق وطويله. ضربنا عاوتاني واحد 2 سوايع عاد باش خرجنا من ديك الغابه. وصلنا لواحد الباديه تاع المدينه وبقينا كنتمشاو في جنب الطريق والشمس علينا. وانا همي هو عابر ما تمرضش لينا حيت باقا صغيره بزاف. كل مره كنقلبها وهزها وكنحاول ما يقيسهاش الشمس. المهم بقينا كنتمشاو حتى لقينا واحد البار والطونوبيلات برا. طاحت عليه واحد الفكره باش نوصلو دغيا زعما لداك العنوان. قلت لإلياس تسناوني هنا. قال لي فين غادي؟ قلت لي غير تسنى وصافي. المهم قلت للجزائري يجي معايا. المهم تبعني ومشينا فين كاينين الطوموبيلات. لقيت واحد الطوموبيله ما بيهاش هي اللي بان ليا فيها البلان. قلت لي شوف رد البال اللي يبان لك شي واحد جاي وقولها ليا. المهم جبت واحد اللعيبه كيكون فيها موسوطور نوفيس. بقيت كنضارب معاها حتى حليت الباب ودخلت بقيت كنقلب على دوك الخيوطه. المهم ديمارات قلت لي الله يركب خلاص. قال لي هز راسك شوف. قلت لي شنو؟ كنهز راسي كنلقى الكاميرا كتفليمي فينا. قلت لي ركب دغيا. المهم ركب ورجعت باللور. الاول مره نسوق هكاك مشيت عند الدراري هزيتهم وشدينا الطريق واخا ما عارفش فين غاديين. قالت لي ايمان منين جبتيها؟ قلت لهم بلا ما تسولوا بزاف غير ركبوا وسكتوا. المهم بقاو ساكتين وشادين الطريق وما عارفش فين غادي حتى وصلنا لواحد المحطه تاع استراحه. دخلنا ليها ما بغيناش نقيسوا الفلوس اللي عندنا ريحنا كنتقاسموا الادوار. قلت لهم انا غادي نمشي ندير ليسانس ونجيب الحليب للدريه. قال لي الياس جيب معك شي حاجه ناكلوها. وين قزوري؟
قال لي اي حاجه لقيتي فيها المنفعه جيبها. خلاني هيك نضحك. المهم بديت الطوموبيل ندير ليها ليسونس. قلت لي ايمان بقاي هنا اني جاي. المهم دخلت للمحطه، هزيت الحليب ديال الدراري الصغار والماء. بديت كندور في داك الشي بحال اسيمه. شويه كنلقى في التلفازه الفيديو اللي شفرنا فيه الطوموبيل. كنشوف تصويرتي وكيبان ليا الياس السوري. جريتهم وخرجنا دغيا، ما خلصنا والو. ركبنا في الطوموبيل وشدينا الطريق عافطين وضاربين واحد المسافه كبيره. كنلقاو براج تاع الطوموبيلات والبوليس واقف في الجنب ديك الساعه. المهم انا حرت ما عرفتش شنو ندير. بقيت كنفكر، قلت الا دزنا غادي نحصلو وإلا هربنا من قدامهم غادي يشدونا. ما عرفت ما ندير. قلت لهم هبطوا. المهم هبطنا وحيد دوك البلايك تاع الطوموبيل ولحتهم. قلت لهم زيدوا نكملوا على رجلينا. قالوا لي واخا. المهم بقينا كنتمشاو حتى بان لي واحد السيد. جبت ديك الورقه ووقفت حدا ايمان اللي عندها ما التركيه شويه. المهم سولاتو على داك العنوان، قال لها الا ركبنا هنا غادي نوصلوا دغيا. المهم مشينا على رجلينا والمسافه طويله. بدينا كنقولوا ركبوا في الطوبيس غادي يحطنا حداها. قال لنا السوري ركبوا في الطوبيس الاغلبيه ما كيخلص. المهم وقفنا كنتسناو الطوبيس. جاو طلعنا كون غير كيكون عندنا بحالهم في المغرب وما كيدويش معاك الا ما خلصتيش. المهم ضرب بينا واحد المسافه وصلنا لداك العنوان وهبطنا وبدينا كنسولو وكنعاتو. المهم حتى دخلنا لواحد البلاصه فيها غير الناس اللي لاباس عليهم، كل شي مضرب فيلات وقصوره. سولنا واحد الواحد نعت لينا واحد الريسطو كاين تما، هذاك هو العنوان ديالو. مشينا ليه ولقينا واحد العساس ومشيت لعندو عطيتو ديك الورقه وقراها. قال لي الباترون راه ما كاينش. قلت لي امتى غادي يجي؟ قال لي غدا ورجع، الا ما جبتيش هاد الورقه راك ما غاديش تدخل. قلت لي واخا شكرا. تفو على زهر فاش بغيناه ما كاينش. المهم رجعت عند الدراري. قال لي الياس مالك حقدتي؟ قلت لي السيد اللي بغيتو راه ما لقيتوش صاحبي. قال لي وشنو غادي نديرو؟ قلت لي غدا غادي نرجعو ان شاء الله. المهم بقينا كنتمشاو، التليفون طافي. المهم شفت في المكانه لقيتها 5 تاع العشيه. قال لي الياس فين غادي نباتو الليله؟ وين قصوري؟ قال لي خاصنا نبعدو من هنايا راه غادي يكونوا البوليس. وانا نقول لهم دابا يحن الله. المهم بقينا كنتمشاو وهي تبان لينا واحد الكنيسه مهجوره. وقفت حداها ونقز الياس. قال لي واش كتفكر في داكشي اللي فكرت فيه؟ قلت لي غادي نباتو فيها. قال لي واخا. المهم بدينا كنقلبوا منين غادي ندخلو وما علينا غير نقز واحد الكرياج. المهم درت الدريه في ظهري وانا نقز والسوري حتى هو والياس. المهم طلعت وما عطيت ليهم الدريه ورجعت عاوتاني عند ايمان حتى نقزات ودخلنا من واحد الشرجم كبير كان فيها الحمام بزاف والخيوطه تاع التيله. ولقينا الكراسه وريحنا. مشى السينيغالي كيدور في ديك الكنيسه. انا رجلي ضروني سرحتهم وهزيت التربيه كنردع فيها. شويه هو يجي السينيغالي قال لي تبعوني الفوق وغادي تشوفوا. المهم طلعنا تابعينه كنلقاو بيوتا مفرشين. قال لي السوري جاب لينا الله فين غادي نرتاحوا هاد الليله. قلت لي ولكن راه خاصنا نردوا البال. المهم دخلت لواحد البيت انا وايمان وعابير. المهم خرجت داك ليزار ستو من الغبره وفرشتو وبدلت الدريه ليكوش وحتى حوايجها. قلت لي راني مريح برا تتبغيني. قالت لي واخا. المهم خرجت لبرا وجا السوري بدينا كندويو زعما فين غادي نمشيو ملي غادي نوصلوا لاوروبا. المهم بديت كنتكيف وجا الياس ريح معانا. تجمعنا كاع الدراري بقينا كندويو عادي. شويه دخلوا هما ينعسوا وبقيت مريح غير راسي كنتكيف وكنشوف الطوف ديال ميمتي. شويه وهي تخرج عندي ايمان قالت لي انوار. قلت لها اشنو؟ قالت لي راني خفت بوحدي. قلت لها واخا انا غادي ندخل. المهم دخلت وانا نريح وهي تكات. بقيت انا هيك نطل من الشرجم
قالت لي واش ما غاديش نعس؟ قلت لها دابا غادي نعس. المهم بقيت مريح وهي تنوض جات لعندي، ريحت لي فوق رجلي، ما عرفتش السيده مالها. المهم بقيت كنشوف فيها. قالت لي بغيت نقول لك شي حاجه. قلت لها اشنا هي؟ قالت لي راه كنبغيك. قلت لها ولا لا راه حتى انا. قالت لي يلا نعسو راك عييتي. قلت لها واخا. المهم هزيتها ومشينا للناموسيه اللي كاينه وبديت كنبوس فيها. قالت لي تكيس عليا راك وعدتيني ديك الليله. قلت لها صافي ما تخافيش. المهم حتى لهنا غنكونوا سالينا هذا الجزء التشويق وداك الشيء، ونتلاقاو في جزء جديد غدا ان شاء الله. مع التعود، يلا تهلاو.